في حاله ما اليوم ما شفتي حتى شي فيديو زوين، شوفوا معايا هذا الفيديو وحتى الاخر وغتعرفوا علاش كندوي لكم. هذا السيد هذا هو شخص عربي بعدا، كنظن مصري، سميتو يحيى، كيدور على المساجد وكيشوف شنو ناقصهم. لا ناقصه شي روبيني مثلا، البلاصة ديال الوضوء كيشري لهم روبيني ويعطيه لهم. خاص البلاصة تعاود تصبغ كيصبغها، اي حاجة خاصها تقاد كيقاد. دخل لهذا المسجد هذا واعزكم الله لقاه موسخ، ماشي بلاصة ديال الوضوء نهائيا. راكم عارفين البلاصة ديال الوضوء خاصها تكون قمة في النظافه، النظافة من الايمان. بيديه كيحك كل حاجه، كيفرك بالتيد وجافيل. شوفوا معايا كيفاش قبل هاد البلاصة ديال الوضوء في واحد المسجد وكيفاش غيرجعها. هاد الشاب هذا كما قلت لكم شاب عربي، خصو يكون صراحة عبره ومثال لكل الشباب. فيديوهاته في قمة الروعة، وهذا النوع ديال الفيديوهات هو اللي خاصهم فعلا تشجيع. انا مع شفتو قلت غن partager مع الناس يشوفوا، تبارك الله انه مازال الخير في الدنيا كما كنقول. غير قولي شحال من واحد غيشوف هذا الفيديو هذا وغيدعي معاه دعوه من القلب، اللي غيتوظف.